وحتى هو غادي تعطى ليه 6 ديال النقط. صافي، التمرين الاول غادي تكون عليه 6 ديال النقط. كاين بعض التلاميذ اللي كيتسائلوا واش غادي ندوزو الامتحان الجهوي في الدروس ديال الدورة الاولى والدوره الزوجة. مرحبا بكم في قناة عيسي لعلوم الحياة والأرض. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة. Donc غبرت عليكم واحد المدة وجيتكم اليوم بهذا الفيديو هذا الخاص بالسنة الثالثة اعدادي. Donc غادي نتكلموا على الاطار المرجعي الخاص بالامتحان الجهوي، شنو هما الدروس اللي عندنا اللي غادي ندوزو فيهم الامتحان، شنو هما الدروس اللي تحذفوا في هذه المذكرة اللي جات الخاصة يعني بالتخفيف ديال المقرر الدراسي، كيفاش غادي يكون التوزيع ديال النقاط وعلى ما نركز اكثر. Donc بقى معايا حتى لاخر الفيديو باش نجاوبوا على هاد التساؤلات هادو. اذا شنو هما les chapitres اللي غادي نقراو في هاد الدورة الثانية؟ كاين بعض التلاميذ اللي كيتسائلوا واش غادي ندوزو الامتحان الجهوي في الدروس ديال الدورة الاولى والدوره الزوجة. Donc الجواب هو فقط في الدروس ديال الدورة الثانية. في هاد الدورة الثانية هذه كاين جوج ديال les unités كبار. L'unité الاولى اللي هي les fonctions de communication ولا les fonctions de relation، وظائف الربط، واللي فيها غادي تشوفوا جوج ديال الاجهزة. عندكم الجهاز العصبي le système nerveux اللي فيه ثلاثة ديال les activités: la sensibilité consciente، la motricité volontaire et la motricité involontaire. وهذا الشيء كامل، هذا الشرح هذا راني درته في القناة، بالاضافة على انه غادي يخلي لكم واحد الملخص شامل ديال الدروس كاملين. حاول ت imprimer يعني وتخدم به الامتحان الجهوي. Donc جميع الروابط المهمة غادي تلقاها في الخانة ديال الوصف. اذا ملي غادي تساليو هذا ال système nerveux هذا غادي دوزو le système musculaire، الجهاز العضلي. في هذا الجهاز العضلي هذا نقصوا او حذفوا واحد الفقرة الخاصة ب les caractéristiques du muscle، الخاصيات ديال العضلة. Donc هاد الخاصيات ديال العضلة حيدوهم من المقرر بالنسبة لهاد السنة هذه. Donc غادي تركزوا فقط على الدور ديال le muscle في la réalisation de mouvement، انجاز الحركة، وتركزوا على la structure ديال le muscle، يعني البنية ديال العضلة والعلاقة اللي كتربط ما بين العضلة وما بين الجهاز العصبي، c'est ce qu'on appelle la plaque motrice ولا l'unité motrice. صافي، هادشي كامل راني شارحه في القناة. من بعد غادي دوزو l'hygiène de l'appareil، يعني la protection de l'appareil، que ce soit nerveux ولا musculaire، يعني وقاية الجهاز العصبي ووقايه الجهاز العضلي. وهكا غادي تكونوا كملتوا l'unité الاولى، الوحدة الاولى. بالنسبة للوحدة الثانية واش غادي يكون فيها؟ عندكم les microbes ولا les micro-organismes، المتعضيات المجهريه ولا الجراثيم ولا الميكروبات. فهاد الميكروبات هادي غادي تدرسوا les types ديالهم، الانواع ديالهم، وتدرسوا les caractéristiques pathogènes ديالهم، يعني المميزات او الخاصيات الممرضة ديالهم، و la multiplication ديالهم، يعني كيفاش كتكاثر هاد الميكروبات هادي. Donc كامل هادشي غادي تلقاوه عندي في القناة كما قلت لكم. Donc ملي غادي تساليو هاد les microbes هادي، ملي تساليو هاد الدرس هذا ديال les microbes، غادي دوزو l'immunité. في هاد l'immunité يعني المناعة غادي تدرسوا l'immunité naturelle non spécifique، يعني المناعة الغير النوعية، وغادي تدرسوا l'immunité spécifique ولا acquise، المناعة المكتسبة. فيها جوج ديال les voies، جوج ديال المسالك. كاين voie humorale. Donc هادشي كامل ملي غادي توصلوا لهاد الدرس هذا غادي تعرفوا على من كنتكلم. Humorale وكاين cellulaire. صافي، ومن بعد غادي دوزو la coopération cellulaire، يعني التعاون الخلوي ما بين الخلايا ديال الجهاز المناعي. غادي تشوفوا les organes lymphoïdes ولا les organes ديال le système nerveux، يعني الاعضاء اللي كتشكل الجهاز اللمفاوي ولا الجهاز المناعي ديال الانسان، وتشوفوا كيفاش كندعموا هذا الجهاز المناعي ديالنا، يعني شكون هما الطرق اللي كندعموا بها الجهاز المناعي اللي فيها la vaccination الى اخره. Donc هادو هما المحاور اللي كاينين في المناعة. Donc الفقرات اللي تحذفوا بهذه المناعة هذه، كاين السيدا، الدرس ديال السيدا، الدرس ديال les allergies ديال الاراجيات كيتسمى الحساسية، يعني ديك الحكة، ديك الحساسية اللي كتجي للشخص. Donc هذيك l'allergie تحيدت، وتحيدوا المشاكل ديال la transfusion sanguine، التحاقن ديال الدم، يعني التبرع بالدم، الفصائل الدموية، يعني تحيدوا من المقرر ديال هذه السنة هذه ان شاء الله. وكاين في الاخير غادي تشوفوا les maladies sexuellement transmissibles، الامراض المنقولة جنسيا، وكيفية الوقاية من الامراض المنقولة جنسيا، يعني la protection ديال l'appareil génital ديال الانسان. Donc هذا راه كاين، هذا ما تحذفش، هذا صافي عقلوا عليها مزيان. Donc الفقرات اللي تحيدوا كما قلت لكم، السيدا، l'allergie، problème de la transfusion sanguine، وتحيدوا les caractéristiques ديال le muscle، الخاصيات ديال العضلة الهيكلية. اذا كيفاش غادي يكون التقسيم ديال الامتحان الجهوي؟ Donc غادي تكون deux parties. La partie الاولى عليها 8 ديال النقط ديال استرداد المعارف. La restitution des connaissances. La partie الزوجة غادي تكون عليها 12 نقطه. Donc هاد la partie الاولى اربعة ديال النقاط غادي تكون على الوحدة الاولى بالجهاز العصبي، الجهاز العضلي والوقاية ديال الاجهزة بجوج، واربعة ديال النقاط غادي تكون على المناعة والميكروبات الى اخره، sous forme ديال QCM، ديال اسئلة بسهم، ديال املاء الفراغ، vrai ولا faux. Donc كتكون لهم 4 4. وفي ال deuxième partie غادي تكون 6 ديال النقاط، واحد l'exercice مثلا، واحد التمرين مركب. التمرين الاول غادي تكون عليه 6 ديال النقاط، كيجمع في هذه الوظائف ديال الربط ما بين الجهاز العصبي والجهاز العضلي، واحد الوضعية مركبه. وفي الاخير غادي يكون واحد التمرين خاص بالوحدة الزوجة اللي هي المناعه، وحتى هو غادي تعطى ليه 6 ديال النقاط. صافي، 6 points هنايا، 6 points هنايا، 8 points مقسمة على هاد جوج ديال les chapitres الاولى او هاد جوج ديال les unités الاولى، واحد والزوجة ديال هاد جوج ديال les unités الاولى والزوجه. Donc هادشي اللي كاين، نتمنى انني نكون وضحت لكم شوية الامور. وبالنسبة كامل داكشي اللي غادي تحتاجو غادي تلقاوه في القناه. صافي، جميع الروابط، جميع الدروس، اي حاجه، وحتى الامتحانات السابقة اللي خدمتها معكم غادي تلقاوها في واحد ال playlist. هاد ال playlist غادي تدخلوا لها، تكتبوا كما كيبان حداكم في الصوره examen régional SVT عيسي TV، غادي يخرج لكم يعني مجموعة من الدروس، مجموعة من الامتحانات والوضعيات السابقة ديال الامتحانات الجهويه. Donc حاولوا ما تخدموش بزاف دوك التمارين الخاصين بهاد الفقرات اللي تحذفوا، لكن يعني الا كنت باغي يعني تستافد اكثر ممكن يعني واخا تحذفوا هاد الفقرات ممكن يعني تخدمهم. صافي، donc هادشي اللي كاين، ودوزو بخير. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي الناس ديال المغرب تستافد، ودوزو بخير.